السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في لاشين ديالكم. حنا معاك اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لو بارتي نيميرو 5 في لا فورماسيون اونلاين سور يوتيوب. كما تبعتوا معنا شفنا في البروميير بارتي لا découverte دون طابلو، شفنا من بعد لا جيستيون دونك لا سور، وشفنا لا سيزي اي لا موديفيكاسيون دي دوني. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيليكسيون اي لا مانيبيولاسيون دي سيلول، يعني كيفاش نديروا لا سيليكسيون ديال لي سيلول باش من بعد نكملوا لي شابيتر اللي باقيين في لا فورماسيون ان شاء الله. يعني اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيليكسيون اي لا مانيبيولاسيون دي سيلول. في هذا لو شابيتر ان شاء الله غادي نشوفوا لي بوين سيفونت. غادي نشوفوا كيفاش نديروا لا سيليكسيون دان بلاج دي سيلول، تعرفوا شنو هو لا بلاج دي سيلول، وكيفاش نديروا لا سيليكسيون ديال واحد لا بلاج دي سيلول. ابري نشوفوا ان شاء الله لا سيليكسيون دي بلاج ديسجواني، نعرفوا شنو هما هاد لي بلاج وكيفاش كنديروا لا سيليكسيون ديالهم. ابري ان شاء الله غادي نشوفوا لا سيليكسيون دو ليني ولا دون كولون، يعني نشوف كيفاش ندير لا سيليكسيون ديال واحد لا لين ولا كيفاش ندير لا سيليكسيون ديال واحد لا كولون. ابري نشوف كيفاش ندير لا سيليكسيون ديال بليزيور ليني، عفوا بليزيور ليني ولا بليزيور كولون. يعني دابا نبداو على بركه الله في كيفاش نديروا لا سيليكسيون ديال اون بلاج دو سيلول. الا قلت اون بلاج دي سيلول، واحد لا بلاج دي سيلول او واحد المجموعه ديال لا سيلول، مجموعه ديال لي سيلول. وكما قلنا لا سيلول هو واحد لانترسيكسيون ما بين واحد لا كولون وواحد لا ليني، والمجموعه ديال لي سيلول كتسمى بلاج دي سيلول. نشوفوا كيفاش نديروا هاد لا سيليكسيون. بالنسبه لا سيليكسيون ديال واحد لا بلاج كاين عندنا دو مانيير، كاين افيك لا سوري ولا افيك لو كلافي. يعني تقدر دير لا سيليكسيون بلا سوري ولا تقدر دير لا سيليكسيون بالكلافي. بالنسبه للكلافي كاينين دو مانيير داخل. بالنسبه للسوري كاين جوج ديال لي مانيير. بروميير مانيير هي كنبوينتيو على لا بروميير سيلول كي فور بارتي دو لا سيليكسيون، يعني داخله في لا سيليكسيون، puisse faire glasser la souris jusqu'à la fin de votre sélection. بعد كندير لي كلاسمون ديال لا سوري حتى السيلول الاخرى. نشوفوا هنا في الاكسل كيفاش غنديروا هاد العمليه. مثلا الا كنت باغي ندير واحد لا سيليكسيون ديال هاد لابلاج من A1 حتى ل C4، مثلا حتى ل C4، من A1 حتى ل C4 كندير لي بوينتي دو لا بروميير سيلول. كنبوينتي في لا بروميير سيلول كندير كليك غوش في لا سوري، كليك غوش وكنخلي يدي ما كنحيدهاش. ابري كندير لي كلاسمون حتى لا سيلول الاخرى اللي هي C4. هكذا كنكون درت لا سيليكسيون ديال لا بلاج من A1 حتى ل C3. سي بون. نشوفوا دابا لو مانيير الثانيه. لو مانيير الاخرى هي بوينتير sur la première cellule de la plage à sélectionner, maintenir la touche maj, appuyer sur le clic de la dernière cellule. يعني كنكليكو على la première cellule، كنكليكو على ماج وكنكليكو على la dernière cellule وكندير لا سيليكسيون ديال هذاك لا بلاج. نشوفوا هنا اون براتيك في الاكسل. نجيب لكم كلافي باش يبان. كلافي دابا كما قلنا بغينا ندير لا سيليكسيون من A1 حتى ل C4، من A1 حتى ل C4. اشنو قلنا؟ كنديروا لا بوينت، كنبوينتيو لا بروميير سيلول. هنا درنا لا بوينتمون ديال لا بروميير سيلول. من بعد كنديروا ماش. هاهي كاينه هنا في الكلافي، هاهي شفتوها كتكون مكتوبه على هذا الشكل ولا كيكون فيها واحد السهم الفوق كنكليكي عليها. ملي كنكليكي عليها كنمشيو لا ديرنيير سيلول. لا ديرنيير سيلول اللي هي C4. كنكليكو على C4. هكا كنكونوا درنا لا سيليكسيون ديال هاد لا بلاج. سي بون. عفوا. يعني غنشوفوا دابا لا سيليكسيون افيك لو كلافي، يعني نخدموا بالكلافي. pointir sur la première cellule de la plage, appuyer sur la bouton F8, indicateur attendre la sélection next s'affiche dans la barre des tâches. يعني اشنو كندير في هذه الحاله؟ كنمشي مثلا بغيت نسيليكسيوني من هنا حتى لهنا، ياك من A1 حتى ل C4. كنمشي ل A1، كنمشي ل A1 كنكليكي كندير F8 ومن بعد كنحرك بالاسهم كندير ليه نيكست. هاد العمليه ما غاديش نديرها معكم حيت هذا البروغرام باش كنصور الا كليكيت على F8 غادي يحبس التصوير ديال ليكرون. داكشي علاش غادي تجربوها عندكم. ابري نشوفوا الحاله الثانيه. à l'idée de la touche des flèches on déplace هاد الكماله ديال هاد سميتو، الكماله ديالها كنتحركوا بلي فليش.
هذوك الفليش تاع 4 واحد لتحت واحد الفوق واحد كنتحرك بهم باش نزيد لي سيلول الاخرين. هي راه ساهله، كنكليكي على الاولى كنكتب على كنكليكي على F8. ملي كنكليكي على F8 كنتحرك بلا السوري وكنزيد لا سيليكسيون ديال لي سيلول الاخرين. غادي ما نجربها معكم حيت الا كليكيت على F8 غادي يحبس البروغرام التصوير، حيت F8 عندهم كتكليكي على F8 كيحبس التصوير. عفوا. نشوفوا دابا لا سيليكسيون دون بلاج دي بلاج ديجواني، يعني بلاج مجموعين. باش نقول لكم واحد الحاجه بعدا انا في الاول علاش كيصلح لينا بعدا هاد لا سيليكسيون. ملي كندير واحد لا سيليكسيون ديال لي بلاج علاش كيصلح ليا. مثلا عندي هاد لا كولون ولا بغيت هاد لا بلاج مثلا من هنا لهنا، مثلا ندير واحد لا سيليكسيون بلا سوري. عفوا ندير لا سيليكسيون بلا سوري، ديزولي. مثلا بغيت هاد لابار نسيليكسيونيها. علاش؟ مثلا بغيت نعطيها واحد اللون، نعطيها واحد اللون لتحت، تكون مثلا زرقاء على هاد الشكل ولا على هاد الشكل. داكشي علاش كندير لا سيليكسيون. ولا بغيت نعطيها لواحد لو فورما، ولا بغيت نعطيها واحد لو فورما، ولا بغيت نعطيها واحد لا لينيا، ولا بغيت نعطيها واحد لو تريتمون. عوض ما نبقى نبدل سيلول باغ سيلول سيلول باغ سيلول، كل سيلول نبقى ندير لها لا لينيا ديالها ولا لا فورما ديالها، كندير لا سيليكسيون. كندير لا سيليكسيون ديال واحد لا باج ولا واحد لا لين ولا واحد لا كولون ولا واحد دي باج مفرقين، كندير لهم لا سيليكسيون مجموعين وكندير لهم لو تريتمون دقه واحده. وهكا كيكون عندك الوقت، ما كتضيعش الوقت بزاف. سي بون. دابا نمشيو ندوزو كيفاش نديرو لا سيليكسيون ديال دي باج ديجواني. بوغ فير اون سيليكسيون ملتيبل اش كندير؟ كنسيليكسيوني لا بروميير بلاج، يعني واحد من الطرق اللي شفنا 3 ديال الطرق، جوج بلا سوري وحده بالكلافي. كنستعمل وحده منهم كندير لا سيليكسيون ديال لو بروميير بلاج. ابري كنكليكيو على كونترول. ملي كنكليكيو على كونترول كنديرو لا سيليكسيون ديال لا سيكوند plage avec la souris. Ainsi suite, lorsque la dernière plage est sélectionnée, relâchez le touche contrôle. يعني هنا اشنا هو دي بلاج جوان، يعني دي بلاص هما دي بلاج جوج ولا 3 ديال لي بلاج مجموعين. مثلا كتكون مثلا بغيت تسيليكسيوني من A1 حتى C3 وتسيليكسيوني عاوتاني من D1 مثلا ولا من A5 حتى B6 مثلا. غنشوفو كيفاش كنديرو ليها، غتبعوا معايا. هنا كنديرو لا سيليكسيون ديال لا بروميير بلاج باغ بلا سوري. ها هي كنديرو هكا واحد لا بلاج الاولى. ملي كنسيليكسيوني لا بلاج الاولى كنكليكي على لو كونترول. كاين في الكلافي كونترول كتكون الجهه ديال اليسار لتحت، الجهه ديال اليسار لتحت كتكون كونترول. كنكليكي على كونترول كنمشي نسيليكسيوني لا بلاج الثانيه. هكا كندير لا سيليكسيون باش يبان لكم واش درت لهم لا سيليكسيون. مثلا ندير لهم الاحمر هكا على الشكل. يعني تقدر دير لا سيليكسيون ديال بزاف ديال لي بلاج كيتسموا دي بلاج ديجواني. سي بون. نرجع دابا نشوف شي حاجه اخرى. نشوفوا دابا كيفاش نديروا لا سيليكسيون ديال واحد لا لين ولا واحد لا كولون. كيفاش ندير لا سيليكسيون ديال لا لين كامله، واحد لا لين من الفوق حتى لتحت ديالها، واحد لا كولون من الفوق حتى لتحت، وواحد لا لين من اليمين حتى اليسار. كلشي ندير لها واحد لا سيليكسيون. كيفاش ندير لها لا سيليكسيون؟ pour sélectionner aux lignes ou en colonne, cliquez sur son numéro de l'entête de ligne ou de la colonne. اشنا هو هاد l'entête؟ l'entête هو هاد الفوق، هذا هو l'entête. دابا هذا هو l'entête، هذا l'entête. ملي كنكليكي على l'entête ديال لا كولون كتعطيني لا سيليكسيون ديال لا كولون كما شفتوها. هو كنكليكي على لونتيت كتعطيني لا سيليكسيون، كنكليكي على لونتيت ديال لا لين كتعطيني لا سيليكسيون ديال لا لين. مثلا ندير لا سيليكسيون ديال لا لين 5 وندير لا سيليكسيون ديال لا كولون سي. هكا درت ليهم لا سيليكسيون. ملي كنبغي ندير لهم لا سيليكسيون كنكليكي سولمون على لونتيت ديالهم. سي بون.
نشوفوا دابا كيفاش ندير لا سيليكسيون ديال بلوزيور lignes ولا بلوزيور colonnes. Cliquez sur le numéro de la première ligne ou de la première colonne de la sélection, puis faire glisser le pointure sur le numéro suivant. هنا كنستعمل السوري، كنكليكي على الاول وكندير الكلاسمون باش نسيليكسيوني هذاك اللي كاين حداه. مثلا بغيت ندير لا سيليكسيون ديال لا سيلول ديال لا كولون سي و دي، كنكليكي على سي، كندير كليك غوش، كندير الكلاسمون لجهه دي، كندير لا سيليكسيون ديالهم بجوج. هنا درت لا سيليكسيون ديالهم بجوج. ومثلا الا بغيت ندير لا سيليكسيون ديال لا ليني 4 و 5، كنكليكي على 4، كنكليكي على 4 على هذا الشكل. من بعد كندير كليك غوش، كندير لي كلاسمون، كنحرك للسول جهه 5، كندير لا سيليكسيون ديالهم بجوج. انا درت لا سيليكسيون ديالهم بجوج، عفوا كنكليكي هنا ابري كندير لي كلاسمون، هكا كنكون درت لا سيليكسيون ديالهم بجوج. ولا la sélection de la première colonne ou de la première ligne, appuyez sur Maj, sélectionnez la ligne voisin avec la touche de direction. هنا واحد الطريقة أخرى كنسيليكسيوني la première ligne ولا كنسيليكسيوني la première colonne، من بعد كنكليكي على Maj كما شفنا، ابخي كنحرك بلي توش، هذيك لي توش بأربعة، واحد الفوق واحد لتحت واحد اليمين واليسار، كنحرك بهم باش نتحرك للجهة الآخر، هذاك اللي حداه لو فوازان ديالو على هذا الشكل. سي بون. مثلا كنكليك على هذا، نجيب لك كلافي باش يبان، كنكليكي مثلا على سي على بي، ابري كنكليكي ماج، هنا كنحرك الفليش دو ديريكسيون باش يبان. مثلا كتحرك الفليش دو ديريكسيون، كتحرك الفليش، خاص تبقى ديما في ماج على هذا الشكل باش تبقى دير لا سيليكسيون. سي بون على هذا الشكل دير هكا. انت درتي ليهم لا سيليكسيون، تقدر تخدم عليهم ودير لهم واحد الفورما ولا واحد لا لينيا ولا واحد مثلا واحد لو تيب ديال الكسبه ولا لا طاي ديال الكسبه، وديرها دقه واحده ما بقاش تعاود. وبالنسبه للين نفس الشكل كنكليكيو على الاولى، كنديرو ماج في الكلافي، كنحركو بالفليش دو ديريكسيون مثلا لتحت، كنزيدو 5، كنديرو ماج خاصو يبقى ديما زرقاء على الشكل، نزيدو مثلا لا كولون وندير لهم لتحت احمر على هذا الشكل. يعني غنكونوا سالينا هاد البارتيه ديال اليوم. نتلاقاو ان شاء الله في الفيديو الجاي باش نشوفوا ان شاء الله كيفاش نديروا لا ميز اون فورم ديال لي سيلول، كيفاش نديروا لا لينيا، كيفاش نشوفوا ان شاء الله لي فورما، ابري باش ندوزو لا سيكسيون الاخرى اللي كاين فيها عاوتاني 5 ديال لي شابيتر اللي غتكون فيها براتيك اكثر ان شاء الله. كنتمنى انكم كنتو استفدتوا معنا في هذا الفيديو. ما تنساوش تبارطاجيو مع اصحابكم باش كلشي يستافد. بون كوراج. ما تنساوش ديروا ابوني لاشين باش يوصلكم ديما الجديد ان شاء الله. بون كوراج، الله يعاونكم.